صلى الله عليه وسلم كل مكان لم يكن يقرأ القرآن عند المقابر ولا أمرنا بقراءة القرآن الدعاء عند المقابر، فقط السلام والدعاء لهم. كذلك لا يشرع التوسل بأصحاب القبور، طلب الشفاعة منهم، طلب المدد، هذا من الشرك الأكبر. الله سبحانه وتعالى يقول: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا، لا ملائكة ولا رسل ولا أنبياء ولا أولياء ولا أحد إلا الله سبحانه وتعالى. حتى الرسول صلى الله عليه وسلم نقول: اللهم شفع فينا نبيك، اللهم شفع فينا نبيك، ولا نقول يا رسول الله اشفع لنا، أو المدد يا رسول الله، أو اشفي المريض يا رسول الله. هذا شرك أكبر مخرج من الإسلام. دعاء غير الله، طلب الحوائج غير الله. السبعين موجودين هنا. عبد الله بن حرام وينه مقبور؟ الذي خاطبه الله كفاح. هم الاثنين هنا. هو أول شهيد في معركة أحد. هنا السبعين الذين استشهدوا في معركة. خلاص شل لك المعلومة هذه. الوحيد الذي خاطبه الله كفاح ولم يخاطب الله أحدا غيره هو وابن عبسة الذي شافه النبي صلى الله عليه وسلم وهو يمشي بعرجته بالجنة. دفن في قبر واحد هنا. عبد الله بن حرام الوحيد الذي خاطبه الله بعد ما مات كفاح. كذلك عبد الله بن حرام هنا هو من ضمن السبعين. وضع السرج عليها، كل هذه ليس شابة الأسام، كتابة الأسام. النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي: لا قبر بارزا إلا سويته. وقبر الرسول صلى الله عليه وسلم